في الحلقة السابقة قلنا أنه باش نبداو تعلم البرمجة المعلوماتية خاصنا 3 ديال الحوايج: الحاسوب، لغة البرمجة، وبيئة البرمجة. اليوم غادي نشوفو أول خطوة في مسار تعلم البرمجة المعلوماتية، ودائما من باب التنظيم غادي نقسم الفيديو لزوج ديال الأجزاء. الجزء الأول واللي هو نظري غادي نعرفكم فيه على لغة البرمجة اللي غادي نستعملوها طيلة الفترة التعليمية، والجزء الثاني اللي هو جزء تطبيقي غادي نشوفوا فيه طريقة إعداد بيئة العمل أو لا بريباراسيون ديال l'environnement دو ديفلوبمون، وغنشوفوا الانستالاسيون ديال كاع لي بروغرام اللي غادي نحتاجوهم باش نبداو. كيف ما قلت في الحلقة السابقة أنه اختيار لغة البرمجة كيعتمد على نوع التطبيقات اللي باغيين نطوروها، أيضا على مدى شهرة وسمعة لغة البرمجة، لأنه شحال ما كانت مشهورة غادي يسهل علينا إيجاد مصادر للتعلم، وأيضا لأن اللغات المشهورة هي لغات حية وفيها تطور مستمر. اللغة اللي غادي نستعملوها طيلة الفترة التعليمية هي لغة البايثون أو بالفرنسية بيتون. هنا غادي تقول لي علاش لغة البايثون وماشي لغة أخرى؟ لغة البايثون جد معروفة في عالم البرمجة المعلوماتية، وهي من أقوى لغات البرمجة الموجودة حاليا، واللي كتستعملها شركات كبيرة بحال جوجل وفيسبوك، الشيء اللي جعلها من أسرع لغات البرمجة تطورا في السنوات الأخيرة. أيضا من أهم مميزات لغة البايثون هو الأداء العالي ديالها والملائمة ديالها لأغلبية أنظمة ومنصات التشغيل، بالإضافة لأنها كتوفر على بيئة عمل متكاملة وجد غنية بالمكتبات البرمجية. وبلا ما نساو مجتمع البايثون ضخم اللي فيه أعداد كبيرة من المبرمجين اللي كيساعدوا بعضهم كيتبادلوا المعلومات والخبرات بيناتهم مجانا. هاد الأسباب اللي فكرت من قبل إلا ما فهمتيش المعنى ديالها حاليا ماشي مشكل، غنفهمو هادشي مع الوقت، لكن أهم حاجة خاصك تفهمها هو السبب الأهم لاختيار هاد اللغة، هاد السلسلة التعليمية. لغة البايثون من أسهل لغات البرمجة في التعلم، وهي من بين أحسن اللغات اللي يمكن تبدأ بها تعلم البرمجة المعلوماتية. وفاش كنقول أن البايثون لغة سهلة التعلم ماشي معناه أنها لغة ضعيفة، الدليل أن لغة البايثون يتم الاستعمال ديالها في مجموعة كبيرة من المجالات، مثلا تحليل البيانات أو لا l'analyse des données. ثانيا تطوير المواقع الإلكترونية وتطوير تطبيقات الهواتف الذكية، واللي هو le développement des sites et des applications web و le développement des applications mobiles. لكن أهم قوة ديال لغة البايثون هو أنه كيتم الاستعمال ديالها في تطوير برامج الذكاء الصناعي وتعلم الآلة، والمعروفة اختصارا بالML واللي هي الماشين ليرنين، أو بالفرنسية l'apprentissage automatique أو l'apprentissage artificiel، والAI واللي هي l'intelligence artificielle أو l'artificial intelligence. أول خطوة غادي نبداو بها في الإعداد ديال l'environnement de développement اللي غادي نخدمو فيه هو أننا غادي نتيليشارجيو ونانستاليو واحد الانتربريتور ديال بيتون. هاد الانتربريتور هو واحد البروغرام اللي كيدير لانتربريتاسيون ولا تراديكسيون ديال لي زانستركسيون اللي كنكتبوهم بالبيتون وكيترجمهم للحاسوب. بطبيعة الحال هاد البروغرام كيدير كتر من هاد الشي هذا، ولكن حنا ماشي مجبرين اننا نعرفو بالضبط هاد التفاصيل هادو، يكفي اننا نعرفو انه باش نديفلوبي واحد البروغرام في واحد الحاسوب باللغة ديال بايثون خاصنا دابا نانستالي هاد الانتربريتور هذا. دونك باش نتيليشارجيوه ونانستاليوه غادي نمشيو لو سيت اوفيسيال ديال بايثون. دونك في جوجل غادي نطابيو بيتون، وهنا غادي ندخلو للموقع الرسمي، ومباشرة من بعد ما كندخلو كنلقاو هنايا لو بوطون بور لو تيليشارجمون.
هو باغ ديفو كيديتيكتي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي حنا خدامين به. مثلا انا كيعرف بلي راني خدام في ماك او اس، دونك كيبروبوزا ليا لا فيرسيون اللي هي كومباتيبل مع الماك او اس. الا كنتو في ويندوز غادي يبروبوزا لكم لا فيرسيون اللي هي كومباتيبل مع ويندوز. في هذه المرحله غادي نكمل الانستالاسيون في ماك او اس، وفي جزء اخر من الفيديو غادي نوريكم الطريقه كيفاش تيليشارجيو وتانستاليو هاد الانتربريتور ديال بيتون في ويندوز. دونك هنا يكفي انني نكليكي على لو بوطون بور ديماري لو تيليشارجمون. هنا كنشوف بان لا فيرسيون اللي غادي نتيليشارجي هي لا فيرسيون 3.9.2 لا ديرنيير فيرسيون. وإلا رديتو البال انه لا طاي ديال هاد لو بروغرام هذا ما كبيرش بزاف، يلاه فيه بريسك 30 ميجا اوكتي، دونك ما كياخدش وقت في التيليشارجمون وما كياخدش وقت في الانستالاسيون. هنا من بعد ما كيكمل التيليشارجمون كنديماري الانستالاسيون ديالي، وهي سهله وما كتحتاجش دي زيتاب اللي هما معقدين بزاف. دونك انا غادي نكمل، غادي ناكسبتي وغنديماري الانستالاسيون. في ماك او اس كيطلب مني المود باس ديال الادمينستراتور، دونك انا كنعطي المود باس وكيلونسي الانستالاسيون اللي حتى هي ما كتاخدش وقت بزاف. وبمجرد الانتهاء ديال الانستالاسيون غادي نكونوا سالينا اول مرحله في مراحل الاعداد ديال لونفيرونمون دو ديفلوبمون اللي غادي نخدموا به. دونك هنا كنلاحظوا ان الانستالاسيون كملات، كيقول لنا فيليسيتاسيون راه لا فيرسيون 3.9.2 ديال بايثون انستالات في الاورديناتور ديالنا. دونك انا كنكليكي على فيرمي، ومن بعد كيعطيني واحد ليطاب. هاد ليطاب هادي كتبان غير عند الناس اللي عندهم ماك او اس. فاش كنانستاليو شي لوجيسيال، هذاك لو بروغرام اللي استعملناه في الانستالاسيون كيقول لنا واش باغيين تسوبريميوه، كنقول ليه وي حيت سي بون سالينا الانستالاسيون ما بقى عندنا ما نديرو به. دونك كنقول ليه بلاسي دون لا كوربي، وهنا كنكون ساليت الانستالاسيون ديال بايثون في الماك او اس. الان من بعد ما قمنا بالتيليشارجمون والانستالاسيون ديال بيتون في لي زورديناتور ديالنا، غادي ندوزو للمرحله الثانيه وهي المرحله الاخيره قبل ما نبداو لا بروغراماسيون. هاد المرحله هادي غنديرو فيها لا بريباراسيون دو سكون ابل ان انفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري، اولا اللي معروف اختصارا ب IDE، واللي هي بالانجليزيه Integrated Development Environment. هاد لي دي هذا كيعطينا بزاف ديال لي زوتي اللي كيعاونونا في الديفلوبمون، من بيناتهم ان ايديتور دو كود اللي كنكتبوا فيه الكود ديالنا، وكيعطينا اشارات الا كان هذاك الكود فيه دي زيرور سانتاكس، وكيعطينا لوتو كومبليت صافي كيعاوننا في الكتابه ديال الكود. من كثر من هذا الشيء هذا كيعطينا لا بوسيبيليتي ديال اننا نتيستيو لو كود ديالنا واننا نلونسيو لي بروغرام ديالنا اون مود ديبوغ. وهاد لو مود ديبوغ غادي نهضروا عليه من بعد فاش نتقدموا شويه في التعلم ديال البرمجه المعلوماتيه. لي سي دي او كاينين بزاف، وطبيعة الحال كل واحد عنده لي زافونتاج ديالو و لي زانكونفينيون ديالو، لكن بالنسبه للغه ديال بايثون اشهر واحد هو البايتشارم. هذا البرنامج هذا كاين فيه جوج ديال النسخ، كاين النسخه المدفوعه كاين النسخه المجانيه. حنا بطبيعه الحال غادي نستخدموا النسخه المجانيه واللي هي كافيه وفوق من كافيه بالنسبه للمرحله التعليميه كامله، وايضا يمكننا نكريو بها دي بروغرام بلا ما ناخذوا لا فيرسيون اللي هي بايونت. الان غادي نتيليشارجيو بايتشارم، غادي نمشيو لجوجل وغادي نكتبو بايتشارم، ودائما بالاعتماد على الموقع الرسمي انا كنلقاو واحد اللين اللي غيدينا نيشان لاباج دو تيليشارجمون. دونك غادي نكليكي على تيليشارجي. اون فوا غادي نوصلو لاباج دو تيليشارجمون غادي نلقاو لي 3 سيستيم ديكسبلوطاسيون ماك ويندوز لينكس، وبار ديفو كيعطينا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي حنا خدامين به. مثلا انا خدام ماك، دونك بار ديفو سيليكسيونا ليا ماك. دونك هنا غادي نكمل تيليشارجمون لانستالاسيون في ماك، ومن بعد غادي نوريكم تيليشارجمون لانستالاسيون في ويندوز. هنا في هاد لاباج هادي كنلاحظوا انه كاين جوج ديال لي فيرسيون، كاينه لا فيرسيون بايونت اللي خصنا نخلصوا باش ناخذوها،
وكاينه النسخه المجانيه ولا اللي هي الكوميونيتي فيرجن. دونك حنا غادي نتيليشارجيو هاد لا فيرسيون ديال الكوميونيتي. دونك باش نتيليشارجيها غنكليكي على تيليشارجي وغيلونسي ليا لو بروغرام دو تيليشارجمون. هاد لو بروغرام هذا شي شويه ثقيل بارابور الاولاني اللي تيليشارجينا من قبل. هذا لا طاي ديالو تقريبا 500 ميجا اوكتي، دونك ياخذ لكم شويه ديال الوقت. دونك نخليو التيليشارجمون يكمل ونتلاقاو من بعد باش نشوفوا كيفاش نديرو الانستالاسيون ماك او اس. من بعد ما تيليشارجينا بيج شارم في الحاسوب ديالنا غادي ندوزو للمرحله ديال الانستالاسيون. دونك اول حاجه غنديروها اننا غادي نمشيو لو فيشي دانستالاسيون اللي تيليشارجينا من قبل، غنديرو دوبل كليك. هنا شنو خاصنا نديرو؟ غادي نجيو لهاد ليكون ديال بيج شارم وغنديبلاسيوها ونحطوها في ابليكاسيون. دونك هنا غيبدا المرحله ديال الانستالاسيون. سي بون. دونك يمكن نسدو هاد لا فونيتر هادي، ولا مشينا دابا لي زابليكاسيون ديالنا غادي نلقاو ان بيج شارم كاين عندنا. دونك دوبل كليك باش لونسيوه بور لا بروميير فوا. واحد الملاحظه بسيطه، بما انني انا فايت ليا انستاليشن قبل، دونك كاين دي زيتاب اللي غادي يصوتيهم ما غاديش يبانوا لي انا، ولكن غنشرحهم لكم حيت نتوما تقدروا تصادفوهم. دونك هنا هاد لا فونيتر هادي تقدر تبان لكم اولا ما تبانش على حساب لو نيفو دو سيكوريتي اللي كاين عندكم في الماك ديالكم. دونك انا تو سامبلومون كيقول لكم بلا واش فوزيت سيغ انكم باغيين تحلوا واحد لابليكاسيون اللي تيليشارجيتوها من الانترنت. دونك تقولوا ليها وي، دونك اوفرير اولا اوبن، سا ديبون على لا فيرسيون اللي كاين عندكم. وهنا في لو بروميير ديماراج كيسولكم كيقول لكم واش كاين عندكم ديجا اون كونفيغوراسيون ديال بيج شارم اللي باغيين تامبورتيوها. دونك ما كايناش عندنا، دونك تو سامبلومون تخليو لا كاز اللي هي كوشي بار ديفو وغتكليكيو على اوكي. دونك هنا انا كنلاحظ انه نقز واحد جوج ديال لي زيتاب اللي غيقدروا يبانوا لكم نتوما. الاولى غادي يسولكم واش باغيين تانستاليو دوطخ ابليكاسيون، غتقولوا ليه لا، دونك تكملوا باوكي ولا سويفون. والانترفاس الثانيه هو انه غيسولكم شنو هو التيم اللي باغيين تخدموا به، واش ان تيم اللي هو دارك بحال هذا اللي كيبان لي هنايا تقريبا الكحل ولا مظلم، وكاين واحد لو تيم واحد اخر اللي هو جو بونس واقيلا سميتو لايت اللي هو ابيض. دونك اختاروا التيم اللي نتوما كترتاحوا فيه في الخدمه ديالكم. جوست ابري ما غتساليو غتبان لكم هاد الانترفاس هادي اللي هي بحال اون انترفاس داكوي ديال بيج شارم. من بعد غادي نشرح لكم كل حاجه في بيج شارم كيفاش دايره ولاش كتصلح. مي بور لو مومون الحاجه اللي غنبداو بها هو اننا نكريو ان بروجي. ان بروجي سا فدير كوا؟ سا فدير ان بروجي اللي غادي نخدموا فيه، اللي غنكتبوا فيه الكود ديالنا. دونك اول حاجه نديروها غتكليكيو على نيو بروجيكت، الا كانتكم بلونجلي ولا كانتكم فرونسي تلقاو نوفو بروجي. دونك هنا اول حاجه كنديروها اننا كنكتبوا السميه ديال لو بروجي ديالنا. دونك انا باغ اكزومبل غادي نكتب تولك تك بروجيكت 1 باغ اكزومبل. يمكن لكم تسميو لو بروجي ديالكم كيما بغيتو. هاد لو بارامتراج تخليوه بور لو مومون بارامتراج بار ديفو. اللي بغيت نوريكم انه هنايا كيعطيكم الانتربريتور ديال بايثون اللي فايت لينا انستالينا من قبل، وهنا ردوا البال ان غتكون عندكم لا ديرنيير فيرسيون اللي انستاليتو. دونك بار ديفو هي لا ديرنيير فيرسيون، مي جوست ردوا البال وتاكدوا انها لا ديرنيير فيرسيون. دونك من بعد تكليكيو على كرييت اولا كريي الا كان عندكم فرونسي، وهنا كيبدا اللونسمون ديال لا كرياسيون ديال البروجي. دونك بور لا بروميير فوا تخرج لكم هاد الانترفاس هادي. دونك غتكوشيو هاد لاكاز هادي باش ما يعاودش يوريها لكم، وتكليكيو على كلوز ولا فيرمي، سا ديبون على شنو كاين عندكم. وهنا غادي تكونوا كرييتو اول بروجي ديالكم في البايثون باستعمال ديال ليديو اللي هو بيج شارم. هاد الكود اللي كاين عندكم هنايا ما غاديش نحتاجوه، غادي نسوبريميوه. دونك يمكن لكم تسيليكسيونيو هاد الكود كامل وتسوبريميوه وتكليكيو على كنترول اس اولا كوموند اس، سا ديبون واش راكم في ماك او اس ولا في ويندوز. ومن بعد غادي نتلاقاو في الحلقه القادمه باش نشوفوا كيفاش نكتبوا السطور الاولى ديال الكود ديالنا بلغه البايثون. وغالبا بزاف ديال الوقت ولا الاغلبيه ديال الوقت غادي ندوزوه في هاد الانترفاس هادي، لان هذه هي الورك سبيس ديالنا اولا البلاصه اللي غنبقاو نخدموا فيها. الناس اللي عندهم ماك او اس وكملوا الانستالاسيون ووصلوا لهاد ليطاب هادي، يمكن لكم تحبسوا لا فيديو حيت لا سويت غادا تكون الانستالاسيون ديال بيج شارم والانستالاسيون ديال بايثون في ويندوز.
دونك اللي ما كنتوش انتريسي بهذيك لابارتي ما كاينلاش تضيعوا الوقت ديالكم. الناس اللي عندهم ويندوز يمكن لكم تكملوا معايا هاد لابارتي الماجيه لان هي اللي غنشوفوا فيها الانستالاسيون في ويندوز. دونك هنا غادي نمشيو لجوجل غادي نكتبوا بايثون، من بعد غادي نمشيو مباشره للموقع الرسمي وغادي نكليكيو على تيليشارجمون باش نمشيو لاباج دو تيليشارجمون. اون فوا غادي نوصلوا لاباج دو تيليشارجمون غادي نشوفوا انه كيديتيكتي لا فيرسيون ولا لو سيستيم اكسبلوطاسيون اللي كاين عندنا. دونك هنا حنا في ويندوز دونك غادي يعطينا لو بوطون باش نتيليشارجيو لا فيرسيون اللي هي كومباتيبل مع ويندوز. هنا انا عندي لا فيرسيون 3.9.2. الا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو من بعد يقدر يكون عندكم دوطخ فيرسيون مي سي با غراف لي زيتاب هما لي ميم. دونك نكليكي على هاد لو بوطون باش نلونسي التيليشارجمون. جوست ابري فاش كيسالي التيليشارجمون غالبا هاد الفيشي ديال الانستالاسيون كنلقاوه في الريبرتوار ديال التيليشارجمون. دونك ندير دوبل كليك على فيشي دانستالاسيون ديال بايثون وهنا غادي يعطينا لا بروميير فينيتر دانستالاسيون. اهم حاجه بالنسبه للناس ديال ويندوز انكم تكوشيو هاد لاكاز هادي ديال لاجو ديال بايثون للباف. ماشي بالضرورة انكم تفهموا شنو غدير هاد لاكاز هادي ولكن خصكم تكوشيوها ضروري، من بعد غادي نهضروا عليها. اون فوا تكوشيو هاد لاكاز هادي غادي تمشيو تكليكيو على لا بروميير اوبسيون اللي هي لانستالاسيون بار ديفو وهنا غادي ديماري لانستالاسيون. دونك غادي نتسناوها حتى تكمل. اون فوا تسالي لانستالاسيون غتكليكيو على close ou la fermer ça dépend de la version اللي كاينه عندكم. وهنا غتكونوا ساليتو الانستالاسيون ديال بايثون. باش نانستاليو بايتشارم غادي نمشيو للموقع الرسمي. دونك في جوجل غادي تكتبوا بايتشارم ومن بعد غادي نمشيو للموقع الرسمي وغادي نكليكيو على تيليشارجي باش نمشيو للصفحه ديال التيليشارجمون. اون فوا غادي نوصلوا لاباج دو تيليشارجمون غادي نلقاو انه بار ديفو كيسيليكسيوني ويندوز حيت كيديتيكتي لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك تاكدوا انكم في ويندوز الا كنتو فعلا في ويندوز. وهنا كيف ما كان عندنا في ماك او اس كيعطينا لو دو فيرسيون، لا فيرسيون بروفيسيونيل لا فيرسيون نورمالمون اللي هي غراتويت اللي هي ديال لا كوميونيتي. دونك حنا غادي نتيليشارجيو الكوميونيتي فيرجن. باش لونسي تيليشارجمون غادي نكليكي على تيليشارجي. اون فوا غيسالي تيليشارجمون le fichier d'installation غتلقاوه في un répertoire اللي سميتو téléchargement dans le comportement par défaut. دونك غادي ديرو دوبل كليك على fichier d'installation ديال بايتشارم وهنا غتكليكيو على next او لا suivant. من بعد هنا كيعطيكم لو شومان فين غتكون الانستالاسيون. دونك بغيتو تخليوه بار ديفو خليوه، بغيتو تبدلوه يمكن لكم تبدلوه. دونك انا غادي نخليه بار ديفو. ابخي غنكليكي على next او لا suivant وهنا كيعطيكم des options d'installation. Ce que je vous propose انكم تسيليكسيونيو ولا تكوشيو هاد لي 3 كاز. دونك لا بروميير كاز كتعطيكم لا بوسيبيليتي انكم تكرييو واحد ليكون في البيرو باش منها يمكن لكم تبقاو تلونسيو بايتشارم باش تبغيو تلونسيوه. لا دوزيام كتعطيكم واحد لوبسيون اللي كتزاد المنيو كونتكستويال. ça veut dire que يمكن يكون عندك واحد الريبرتوار فيه دي فيشي ديال فيه ان بروجي ديال بايثون يمكن لك تفتحو directement ب بايتشارم juste un clic droit وفي les options غتلقى هاد l'option هادي. لا troisième case كتعطيك لا possibilité باش انك كتقول ان بايتشارم هو l'éditeur par défaut ديال اي فيشي بالبايثون. دونك انا كوشيت هاد لي 3 كاز هادو، نتوما كيبقى لكم لو شوا يمكن لكم تختارهم 3 الا بغيتو. ومن بعد كتكليكيو على next او لا suivant et juste après كتكليكيو على install ولا installer pour démarrer l'installation. وهنا غادي تلونسا الانستالاسيون وغادي نتسناوها حتى تكمل. اون فوا غتسالي الانستالاسيون كاين عندكم جوج ديال لي زوبسيون، سواء انكم غتكوشيو هاد لاكاز هادي باش اون فوا تسدو هاد الفونيتر يتلونسا البايتشارم، سينو غتكليكيو على ليكون اللي كاين عندكم هنايا باش تلونسيوه. مي اهم حاجه انكم غديروا فينيش او لا تيرميني باش تساليو الانستالاسيون ديالكم. من بعد ما كنساليو الانستالاسيون غادي نلونسيو بايتشارم ولا بروميير فوا غيعطينا واحد الكونطرا. دونك هنا غادي نكوشيو هاد لاكاز هادي جوست بور كونفيرمي بلا قرينا الكونطرا
وبلا حنا موافقين على الشروط اللي كاينين في الكونطرا ونكليكيو على كونتينيو. نقدر نعطيكم هاد لافانات هادي هنا تو سامبلومون كيسولكم واش باغيين تبارطاجيو دي زانفورماسيون مع بايت شارم. دونك انا اختاريت نو كونكوا بلا ما باغيش نصيفط هاد لي زانفورماسيون هادو. وهنا كندوزو الاول فناتر اللي غادي نتعاملوا معها من بعد بايت شارم. وهاد لا فناتر هادي بويسكو مازال ما كاين عندنا حتى شي بروجي تبروبوزا لينا باش نكريو ان بروجي. دونك هنا يمكن لكم تكليكيو على نيو بروجيكت ولا الا كنتو بلا فيرسيون فرونسيز غتلقاو نوفو بروجي. وهنا بطبيعه الحال تقريبا نفس لي زيتاب اللي شفنا في ماك او اس. فاش كنبغي نكري ان بروجي يمكن لي نعطيه سميه. دونك انا هنايا درت بي اس تالك تك، يمكن لكم ديروا السميه اللي بغيتو. واهم حاجه تاكدوا انكم في الانتربريتور ديال بايثون كاين عندكم الانتربريتور اللي انستالينا سي لا ديرنيير فيرسيون اللي انستالينا. الا ما كانتش هي اللي مسيليكسيوني هنايا يمكن لكم تكليكيو على هاد لا فلاش هادي وغيعطيكم كاع لي فيرسيون اللي كاينين عندكم ولا لي زانتربريتور اللي كاينين عندكم وغتختاروا لا فيرسيون اللي انستالينا. ومن بعد غتكليكيو على كرييت اولا كريي باش تكريو لو بروجي ديالكم. لا بروميير فوا اللي غتكريو فيها ان بروجي غادي يعطيكم هاد الانترفاس هادي. هاد لا فناتر تو سامبلومون كتحاول تشرح لكم بزاف ديال الحوايج اللي كاينين في هاد ليديتور هذا. دونك ما غاديش نحتاجو هاد ليطاب هادي لان هادشي غنشوفوه من بعد مع الممارسه. دونك يمكن لكم تكوشيو هاد لا كاز هادي باش كتقولوا ليه ما بغيناش نعاودو نشوفوا هاد لا فناتر هادي وكتكليكيو على كلوز اولا فيرمي سا ديبون لا فيرسيون اللي كاين عندكم. وهنايا غيعطيكم اول فيشي كاين عندكم وهو الوحيد اللي كاين عندكم في البروجي ديالكم. هاد الكود اللي كاين فيه ما محتاجيش انكم تفهموه، من بعد غتوليو قادرين انكم تكتبوا بحال هاد الكود هذا او اللي احسن. دونك يمكن لكم تسيليكسيونيو هاد الكود كامل وغادي تسوبريميو. ومن بعد غادي نلتقيو في الحلقه القادمه باش غادي نبداو الكتابه ديال الكود ديالنا وغنبداو نتعلموا لا بروغراماسيون ببايت شارم وبايثون. وفي هاد لاباج هادي بالضبط في هاد الفناتر هنا فين غنبقاو نكتبوا الكود ديالنا.